شوفوا هذا اللاعب طوبة ولفه بيده. تعال يوسف، تعال عيني تعال. ها شنو غير يقعد ميسي. هاي الله شاك ماكو هيك لاعب. طوبة طوبة. اقدم لكم يوسف، ارقى لاعب بالمنطقه، ما يلعب الا اللفة بيديه. تدرون فرق يوسف بفريق من؟ بفريق نمنميات. والله ان شاء الله بعد احصل مناصب في اللعبه، ما لكم علاقه. يعني تصوروا يوسف المدرب مالته نمنميات قلبي. الله عينك، كل كل حتى تقول زين، وكل. اكل حبيبي اكل. اللفة بيدي، باع انه باع رجال صغير جاي يلعب. الله شاد، مو وتقول مو طفل في ترشي مال السيارات. المدرب مالتك يقول لك العب يلا. لا لا، خليه ياكل يا معود، ورانا بطوله. يلا ورانا بطوله. يوسف هذا دمار. بس هو شنو الجول عنده بلفه، اذا اجيب له منسف.